وانت بخير. وانت بخير. تفضل. لجين، كيف حالك؟ الحمد لله كثير منيحة. كيف العيد معك؟ كثير حلو. كلمة لجمهور لجان القشير. طبعا أنا بوجه تحية لكل جمهوري ولكل متابعيني على الفيسبوك والإنستغرام وكل السوشيال ميديا، وطبعا كمان تحية لكم، وبحكي لجلالة الملك والملكة رانيا ولكل الشعب الأردني كل عام وانتم بألف خير. وطبعا يعني كمان بحب أوجه تحية لكل جمهوري وخاصة جمهوري اللي بالسعودية اللي استضافوني، وكمان فرقة أزهار الياسمين على استضافتهم الرائعة. لجان القشير شو بتتمنى بعيد الأضحى المبارك؟ طبعا بتمنى انه ينعاد علينا وعلى الشعب الاردني وعلى الملك عبد الله الملكة رانيا بكل صحة وسلام ان شاء الله كل سنة. لجين، كيف بتستقبل العيد؟ طبعا انا بستقبل العيد بكل فرحة وسرور. طبعا انا يعني بحب عيد الاضحى اكثر من عيد الفطر، لانه بكون فيه الاجر اكثر من عيد الفطر، بكون فيه الذبح والاشياء زي هيك وزيارة الاقارب، ويعني طبعا هو بعيد الفطر وعيد الاضحى، بس انه عشان بعيد الاضحى بكون فيه الذبح ومن هاي الاشياء. لجين، اوصفي يوم عرفة بالنسبة إلك. لأن هلا يوم عرفة يوم كتير فضيل، اللي هو بكون فيه الحجاج بدهم يروحوا على عرفة وهيك. فبصراحة أنا يوم عرفة كتير بكون قاعدة وصايمة، وبكون أطلع على التلفزيون وعلى الحجاج وأستغفر وأسبح. لجين، شو بتحكي لمديرات صفحاتها؟ طبعا أنا بحكي لهم كلهم كل عام وأنتم بخير بمناسبة العيد، وإن شاء الله بينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. كلمة أخيرة لجين، ولمين حابة تباركي بمناسبة العيد؟ قلت لكم بدي أبارك لكل جمهوري ولإلكم كمان كل عام وانتم بخير، ولقرايبي ولأهلي أكيد. لجين، كلمة أخيرة. طبعا أنا هلا بآخر إشي بدي حابة أغني أغنية. من أول فجر وأنا حاسس إنه غير باقي الأيام، شمسته مع نسمته أحلى من العادي. يا سلام، تعرفوا شو الجديد؟ إنه اليوم العيد. يا الله شو بيفرح قلبي، يلا وأحبابي بقربي، يلا شكرا يا ربي على العيد السعيد. ما شاء الله لجين، في مجال تحكي لجمهورك شو جديدك؟ طبعا احنا هلا سمعنا الأغنية هي جديدة، بس يا ريت تحكي لنا لجين قشير شو سوت آخر إشي وشو ناوية تسوي أو أقرب إشي تسوي. طبعا انا يعني هاي مو الجديدة تبعتي، هي اغنية للعيد مشهورة، بس انا اخر اعمالي كان في عدة اناشيد سجلتهم بالسعودية، ورغم اخر اعمالي عملت حفلات برضو هناك ومع فرقة ازهار الياسمين. وبرضو كمان ان شاء الله جديدي ان شاء الله في اعمال قريبة رح تشوفوها، يعني سون ان شاء الله رح تكون هي تسجيل اناشيد ومن هاي الاشياء وحفلات يعني هيك ان شاء الله رح تكون مسيرتي. شكرا لك يا لجين، وكل عام وانت بألف خير. وانتي إلك يا رهف، كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم بالصحة والسلام.